les réductions sur facture de doigts. Alors, on va les réductions les la facture de doigts. Alors, une facture peut comporter des réductions commerciales ou financières. هذا اللي تيبين لنا بان كاين جوج الانواع ديال لي ريدكسيون. بالنسبه لنا ريدكسيون هي تخفيض في الثمن. alors بالنسبه لنا هنا تنخفضوا en tant que fournisseur bien sûr تنخفضوا الثمن بالنسبه للكليون ديالنا. ولكن بالنسبه لنا هاد لي ريدكسيون فيهم جوج الانواع. alors هنا bien sûr تنهضروا كونطابلومون تنهضروا من الناحيه ديال لا كونطابيليتي. alors بالنسبه لنا les réductions فيهم جوج الانواع réduction commerciale et réduction financière. Alors, les réductions à caractère, les réductions à caractère commercial. Alors, les réductions à caractère commercial, on a le rabais, on a la remise, on a la ristourne. Alors, on a alors, le rabais. Le rabais, c'est une réduction accordée exceptionnellement. Ça veut dire, واحد réduction اللي تتعطى d'une manière اللي هي exceptionnelle استثنائيه à un client. علاش؟ pour tenir compte par exemple d'un défaut de qualité. alors مثلا الى الفورنيسور دار شي ديفو في لا كاليتي بالنسبه للكليون ديالو يعني الكليون طلب لنا واحد لا كاليتي وحنا عطيناه اقل منها ou bien un retard يعني الا دار الروتار في التسليم ديال السلعه ولا دار شي خطا في التسليم ديال السلعه erreur sur la marchandise livrée. Bien. Alors هنا في هاد الحالات كما لاحظتوا هنا تيكون الفورنيسور دار شي ديفو شي خطا مع لو كليون ديالو وتيبغي يراضيه. الوغ باش يراضيه تيدير ليه واحد التخفيض واحد الريدكسيون. ولكن الريدكسيون اللي تنعطيوها في هاد الحاله هادي تتسمى غابي. عقلوا مزيان. الوغ بالنسبه لنا لو غابي سي اون ريدكسيون اللي هي اكوردي اكسبسيونيلمون à un client soit à cause d'un défaut de qualité ou bien un retard ou bien erreur sur la marchandise. C'est bien. Alors en général كما قلت بالنسبه لنا هذا النوع من هاد لي ريدكسيون اللي هو لو غابي تتعطى في الحاله اذا كان لو فورنيسور دار شي ايرور شي خطا مع لو كليون ديالو وتيحاول انه يراضيه وباش يراضيه تيدير ليه ديك ريدكسيون اللي تتسمى لو غابي. Alors on passe maintenant pour la remise اللي هو لو نون المعروف مزيان في ريدكسيون. او اي واحد تيبغي ريدكسيون تيقول ليه دير ليه واحد الريميز. C'est bien. Alors, هو أشهر réduction كاينة اللي l'ensemble des personnes تعرفوها. Alors la remise c'est une réduction accordée habituellement. كما قلت لكم هذا شي حاجة اللي معروفة عادية. C'est clair habituellement ça veut dire شي حاجة اللي معروفة متعامل بها. Sur le prix, تنابليكيوها على le prix de vente. En fonction soit des quantités achetées. Alors تنطبقوا هاد الرميز ولا هاد الريدكسيون اللي هي عبارة على الرميز في الحالة إلى كان ان كليون شرى منا واحد لا كونتيتي اللي هي كبيره او بيان كليون اللي هو مهم بالنسبه لينا. وطبيعه الحال فوقاش غيكون كليون بالنسبه لينا الا كان بيان سور فيدال يعني ديما تيشري من عندنا وتيشري بدي كونتيتي اللي هما كبار. فهاد الحاله غتكون بالنسبه لنا ان كليون اللي هو امبورطون وتنقدروا اننا نبدا نديروا ليه دي ريميز. سي بيان. الوغ بالنسبه لنا الريميز فوقاش الحالات اللي تتعطى اون فونكسيون كما قلنا اون فونكسيون دي كونتيتي اشتي. الوغ على حسب لي كونتيتي اللي شرا منا لو كليون او بيان لامبورطونس ديالو لان حتى لامبورطونس راه متعلقه بلي كونتيتي اشتي. بيان لان الا كان شي كليان تيشري منا شويه راه ما غيكونش مهم. تري بيان. الوغ شفنا لو رابي شفنا لا remise. On parle maintenant de la ristourne. C'est clair? Alors la ristourne c'est une réduction accordée en fonction d'un niveau de chiffre d'affaires. يعني لو وصلنا لواحد النيفو ديال الشيفر دافير اي بيان سور ملي تنقولوا شيفر دافير تنقولوا لي فونت. سي بيان يعني لو وصلنا واحد النيفو ديال لي فونت مع واحد الكليان في واحد لا بيريود. الوغ هنا الشروط فيه تختلف بارابور ريميز. سي بيان اللي هي لا بيريود. الوغ تنقول الكليون ديالي الا وصلنا لواحد لو شيفر دافير يعني واحد الحجم ديال المبيعات في واحد لا بيريود مضبوطه يعني في 3 شهور ولا مثلا وصلنا واحد مليون ديال الدرهم في 3 شهور راه غندير لك واحد الريستورن ولا مثلا في 6 شهور ولا في عام. المهم بالنسبه لينا واحد النيفو ديال الشيفر دافير في واحد البيريود اللي هي مضبوطه. الوغ في هذه الحاله الا بغينا نعطيه ريدكسيون سا كلير تنعطيوه ريستور. بيان. الوغ هادو هما الحالات اللي او بيان الانواع ديال لي ريدكسيون اللي عندنا. ولكن لاحظتوا كل وحده منا عندها الحالات اللي تنعطيهم فيها. الغابي سا كلير في لو كا الا كان عندنا شي ايرور
من عند الفورنيسور وبغى يراضي الكليون ديالو سي كلير تنديرو غابي. ريميز هذا تتعطى دو مانيير جينيرال على حسب لي كونتيتي اللي شرا من عندنا لو كليون و لامبورطونس ديالو. لا ريسون سي اون ريدكسيون اللي تنعطيوها على وديت واحد الشيف دافير رياليزي في واحد لا بيريود. سي بيان. الوغ هذا هو لا ديفيرونس اللي كاينه اونتر لي تخوا. بيان. الوغ تنتمنى بانهم يكونوا مفهومين بالنسبه لكم. اون باس ماتنون هادو بثلاثه قبل ما ندوزو لي ريدكسيون ا كاركتير فينونسيي. الوغ هادو بثلاثه بالنسبه لينا سو سون دي ريدكسيون ا كاركتير كوميرسيال، يعني بثلاثه راهم كوميرسيال، الغابي، الغوميز، الغيسون. وهادو هما اللي معروفين الاكثريه تنسميهم لي 3 زير. لي 3 زير ار لان بثلاثه تيبداو بار، غابي، غوميز، غيسون. Alors on passe maintenant pour les réductions à caractère financier. Alors, réduction à caractère financier, il y a واحد نوع واحد اللي هو l'escompte, ce qu'on appelle l'escompte de règlement. L'escompte de règlement. هذا هو السميه ديال هاد الريدكسيون. بالنسبه لينا هاد الريدكسيون عندها واحد الكاركتير اللي هو فينونسي. الو فوقاش تعطى هاد الريدكسيون؟ الحاله اللي تتعطى فيها سي اون ريدكسيون اكوردي ا ان كليون، يعني هاد الريدكسيون تنعطيوها للكليون ديالنا بور بايمون على بديت الخلاص كونطون، يعني في البلاصه افون ليشيونس دو سا ديت، يعني قبل ما تسالي لا دات ديشيونس ديالو، يعني هذا الكليان تيخلصنا قبل الوقت اللي خصو يخلصنا نورمالمون فيه. سي بيان. الوغ لان كما قلنا حنا تتكون واحد لا دات ديشيونس اللي هي لا دات دو بايمون، ولكن الكليان اللي خلصنا قبل منها بالنسبه لينا تنعطيوه اون ريدكسيون باش نشجعوه يبقى يديرها كل مره. طبعا الحال ما كرهناش حنا كاع لي كليون يخلصونا قبل الوقت. الوغ باش نشجعوهم تنعطيوهم واحد الريدكسيون اللي هي ليسكونت. قالوا لي مزيان ليسكونت. الوغ ليسكونت سي اون ريدكسيون اكوردي ا ان كليون بور بايمون على وديت الخلاص بور بايمون او كونطون بيان سور افون l'échéance de sa dette، يعني قبل ما توصل لا دات البايمون ديال لا ديت ديالو. سي بيان. الوغ تنعرفوا في العالم ديال لي زافير اون جينيرال بالنسبه لينا لو طون سي دو لارجون، لو طون سي دو لارجون. الوغ بيان سور اللهم ضمن فلوسك تشدهم دابا ولا تسنى من بعد. داكشي علاش الا عطاهم لك دابا قبل الوقت ديالهم تعطيه بيان سور واحد الريدكسيون اللي هي عباره على ان اسكونت كون ابل اسكونت دو ريغلومون. بيان. الوغ هذا عندها ان كاركتير فينونسي. الوغ هنا راه غير البنكه اللي مشيتي تسلف منها، البنكه بيان سور ملي تتسلفك راه انت تترد ديال الفلوس ديالها، غير هي ديك الفلوس باش تسنى واحد المده عاد تجمعها البنكه تتعطيها لك دابا. سابيان يعني تتسبقها لك قبل الوقت ديالها وتتخلص لها لي زانتيري. سابيان سي تقريبا سي لا ميم شوز. الوغ هنا هاد الفلوس هادي اللي نورمالمون خصنا نشدوها من عند الكليون مثلا فواحد 3 شهور، الوغ هو تيدوز غير شهر تيخلصها لك، اذا هنا راه سبق لك الفلوس قبل الوقت ديالهم. الوغ بور سا تنعطيو هاد الريدكسيون اللي هي ليسكونت دو ريغلومون اللي عندها ان كاركتير اللي هو فينونسي. الوغ اون جينيرال عندنا ثلاثه ديال لي ريدكسيون اللي هما كوميرسيال وعندنا اون ريدكسيون اللي هي فينونسيير. سي كلير. الوغ هذا شفنا دابا الحالات اللي تنستعملوا فيهم هاد لي ريدكسيون، كل وحده فيهم والحاله اللي خصنا نستعملوها. On passe maintenant le calcul اللي هو très important بالنسبه لينا، كيفاش نحسبوا هاد لي ريدكسيون au niveau de la facture. Alors les règles de calcul des réductions بالنسبه لينا تيكون عندنا لو prix brut ça veut dire هو الثمن الاصلي الخام الاصلي، يعني ما نقصنا منه ما زدنا فيه، الثمن الاصلي ديال السلعه اللي شرا من عندنا لو كليون ديالنا اور تاكس، يعني بلا تي في بلا ضريبه. حنا غنشوفوا التي في ان شاء الله من بعد. مي هنا ملي تنجي نابليكيو عقلوا مزيان، ملي تنجي نابليكيو اون ريدكسيون تنابليكيوها قبل ما تنابليكيو لا تي في، يعني لي ريدكسيون تيسبقوا لا تي في. احنا بدينا في القواعد او نيفو د لا فاكتور لي ريدكسيون تيسبقوا لا تي في. بيان سا دير الا كانت عندك تي في ودي ريدكسيون غتحط لي ريدكسيون هما الاولين حتى تساليهم عاد دوز طبق لا تي في اللي هي الضريبه. الوغ لو بري بروت يعني الثمن الاصلي اور تاكس بلا تي في موان ريدكسيون كوميرسيال تتنقص منها ديك الريدكسيون كوميرسيال اللي هما اون جينيرال بالنسبه لي ريدكسيون تعبروا عليهم على اترافير ان طو، تعطيك واحد لو طو دو ريدكسيون، تيقول لك نحيدوا 1%، 1.5%، 2%، 3%، تيكون ان بورسونتاج.
الوغ في هاد الحاله خصنا نديرو لي كالكول ديالنا. الوغ الا كانت عندنا اون ريدكسيون كوميرسيال صافي غابي ولا غوميز ولا ريستور، تنشدو لو بري بروت اور تاكس موان ديك ريدكسيون كوميرسيال تتعطينا الخارج. يعني من بعد ما غتنقص ديك ريدكسيون اللي هي كوميرسيال غتعطيك سكون ابل لو نيت كوميرسيال. عقلو مزيان، الا نقصنا اون ريدكسيون كوميرسيال الخارج اللي تيخرج لينا تيتسمى لو نيت كوميرسيال. C'est bien. Alors on passe maintenant pour l'escompte. Alors il a كان عندك le prix brut ولا déjà كانت عندك une réduction commerciale ومن بعد منها حسبتي l'escompte، يعني l'escompte de règlement يعني réduction اللي هي à caractère financier، تتشد داك le prix brut ولا هذا prix brut اللي ما كانش عندك déjà une réduction commerciale ولا le net commercial. Ça veut dire quoi le net commercial؟ انك déjà حيدتي une réduction commerciale. Alors ملي تنقصوا l'escompte اللي هو بالنسبه لينا اون ريدكسيون اللي هي فينونسيير، الخارج اللي تيخرج لينا من بعد ما تنقصوه تنسميوه لو نيت فينونسيي، تيتسمى لو نيت فينونسي. الوغ لا نقصي اون ريدكسيون كوميرسيال الخارج تيتسمى نيت كوميرسيال، ولا نقصي اون ريدكسيون فينونسيير الخارج تيتسمى لو نيت فينونسي. سي بيان. الوغ نكملوا القواعد ديالنا. الوغ اول قاعده عندنا في لي ريدكسيون. Les réductions commerciales se calculent en cascade، يعني وحده تابع وحده مورا الاخرى، ما عمرنا تنجمعوهم. Et toujours avant la réduction financière. Alors بالنسبه لينا لي ريدكسيون كوميرسيال ديما حتى الفينونسيير لا ميم شوز تنكالكوليو وحده تابع وحده. سا في دير الا كان عندي جوج ديال لي ريدكسيون كوميرسيال ما تنجمعوهمش، مثلا عندي ديال واحد وديال جوج، يعني غنقص 1% وغنقص 2%، ماشي غنقول عند بالي غنقص 1% و 2% نجمعهم ونقول صافي عرفتي شنو غندير غنقص 3% اللي هي 1 زائد 2. لا، خاطئ. الوغ بالنسبه لينا في هذه الحاله خصك تكالكولي 1% تحيدو على حسب الترتيب. يعني قال لي راه غنعطي واحد ريدكسيون ديال 2 وديال 1%، تنحيد 2% عاد تنحيد 1%، يعني تنحيد 2% وتيخرج ليا الخارج، عاد داك الخارج تنطبق عليه 1% وتيخرج ليا الخارج ديالو. سي بيان. ما تنجمعوهمش جامي، ما عمرنا نجمعوا دي ريدكسيون مع بعضياتهم، ديما تيتكالكولو اون كاسكاد، يعني وحده تابعه الاخرى. سي بيان. لا بالنسبه للريدكسيون كوميرسيال لا بالنسبه للريدكسيون فينونسيير لا ميم شوز. سي كلار. واخا تكون نفس الريدكسيون، مثلا قال لي عندنا واحد الروميز ديال 2% وعندنا روميز ديال 3%، روميز 2% وروميز ديال 3%، شنو غيجي واحد يقول حقا روميز نجمعهم، اذا 2 و 3 هي نطبق روميز ديال 5%. خاطئ. الوغ يفو فير تري اتونسيون لارد عليكم. الا قال لي 2 و 3 يعني نطبق 2 عاد نطبق ديال 3، يعني نقص 2% تعطيني الخارج ديالها، عاد داك الخارج نحسب عليه 3% ونقصها ويعطيني الخارج ديالو. الوغ لي ريدكسيون كوميرسيال سو كالكول اون كاسكاد، يعني l'une après l'autre، réduction مورا réduction، et toujours avant la réduction financière. هذه قاعده واحده اخرى عاوتاني بالنسبه لينا لي ريدكسيون كوميرسيال ديما تيسبقوا لينا لي ريدكسيون فينونسيير. سا فيدير الا كان عندك روميز و اسكونت تنسبق الروميز عاد ليسكونت. علاش؟ لان الروميز سي اون ريدكسيون اللي هي كوميرسيال، عاد ليسكونت اللي هي ريدكسيون فينونسيير. الوغ اللي ما عرفش يطبق هاد القواعد راه ديما لي فاكتور ديالو غيطلعوا غالطين، ولا كان عندك الفاكتور غلطه الوغ اوتوماتيكمون لا كونطابيليزاسيون اللي غتجي من بعد راها غتكون غلطه وكلشي غيطلع غلط. الوغ كما قلنا لي ريدكسيون كوميرسيال تيتكالكولا وحده تابعه الاخرى، وتا الفينونسيير لا ميم شوز، ولكن بالنسبه لينا ديما تنسبقوا لي ريدكسيون كوميرسيال عاد ريدكسيون فينونسيير. مثلا قال لي عندنا غوميز و اسكونت و غابي، غوميز اسكونت ليسكونت عطاني هو الثاني، قال لي غوميز و اسكونت و غابي. سا كلير. الوغ هنا القاعده شنو قالت لي ريدكسيون كوميرسيال قبل الفينونسيير. الوغ في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ غندير الغوميز والغابي عاد الاسكونت، غنخلي الاسكونت هو الاخر، لان الغوميز والغابي بجوج دي ريدكسيون كوميرسيال نسبقهم عاد نخلي الاسكونت هو الاخر. الوغ شحال من مره في لي زيكزارسيس تيبغي يديروها بينا. سا كلير. الوغ تيحاولوا انهم يعطيونا مثلا تيقول لك راه عندك واحد ليسكونت عاد الروميز، علاش؟ باش اللي ما فاهمش غيسبق ليسكونت وعاد الروميز وغيطلع كلشي غلط. لا قال لي اسكونت روميز واخا سبق لي ليسكونت هو الاول، لا غنبدا انا بالروميز هو الاول عاد نتبعوا ليسكونت. تنتمنى ان المساله تكون مفهومه. توجور لي ريدكسيون كوميرسيال
تيسبقوا ريدكسيون فينونسيير، يعني تا تسالي كاع لي ريدكسيون كوميرسيال اللي عندك عاد دوز اللي هي فينونسيير اللي بيان سور اللي هو ليسكونت. سي بيان. الوغ هاد القواعد تنتمنى بانهم يكونوا واضحين. بيان الوغ باش يكونوا واضحين اكثر غنجيو هنايا نشوفوا دي زيكزامبل بيان سور. الوغ مثلا هنا عندنا ان مونطون بروت ديال واحد 100,000 درهم، 100,000 درهم ديال السلعه شرينا 100,000 درهم، وعندنا مثلا طالبين منا في ليكزارسيس ديالنا نكالكوليو غابي و اسكونت. عطينا غابي اسكونت. لاحظوا شنو غندير، غنسبق الغابي هو الاول. لاحظوا الغابي عاد ليسكونت، لان الغابي بالنسبه لينا سي اون ريدكسيون اللي هي كوميرسيال و ليسكونت ريدكسيون فينونسيير. ديما غنسبق الغابي عاد ليسكونت. بيان الوغ غنشد باش نحسب انايا الريدكسيون ديالي. سي تري سامبل. تنشد لو مونطون بروت ديالي، لان هنا المونطون عندنا بروت هو الاول، يعني من المونطون الاصلي 100,000 درهم، وتنطبق عليه لو طو اللي عاطينا ديال ريدكسيون. مثلا هنا عندنا 10%. اذا بالنسبه ليا الريدكسيون اللي غنطبقها 10%. الا ضربت 100,000 غتعطيني هي 10,000. ساكلار واضحه. اذا هنا بالنسبه لنا كالكولاتريس 100,000 واخا ما محتاجاش انها تكالكولا، غير باش تكون نتوما واضحه لكم. بالنسبه لنا 100,000 تنضربوها في لو طو ديال الريدكسيون اللي عندي، مثلا هنا 10% مضروبه ب 0.1 غتعطيني 10,000. اذا هنا غنقص 10,000. بيان الوغ هنا كما قلنا الا نقصنا اون ريدكسيون كوميرسيال الخارج تيتسمى نيت كوميرسيال، الا نقصنا اون ريدكسيون فينونسيير الخارج تيتسمى نيت فينونسي كما شفتوا هنا. الوغ هنا بيسكو غنقص الغابي اللي هو ريدكسيون كوميرسيال، اذا الخارج ديالي غيكون لو نيت كوميرسيال. اذا بالنسبه لينا هنا 100,000 ناقص 10,000 غتعطيني 90,000. اذا النيت كوميرسيال ديالي الخارج ديالي تيساوي ليا 90,000. ندير لكم لي بوين نكبر. قول لي استاذ كبر باش يوضح لينا اكثر. نسيت باردون. نجيب لي زيكريتور في الميليو. بيان الوغ كيما شفتوا هنايا المونطون بروت ديالي اللي كان 100,000 طبقت عليه اون ريدكسيون ديال 10%. بطبيعه الحال شديت المونطون بروت اللي هو 100,000 وضربته في 10% عطاني 10,000. اذا نقصت 10,000 غيخرج لي الخارج ديالي. الخارج ديالي على حسب النوع ديال الريدكسيون ديالي. هنا بيسكو ريدكسيون كوميرسيال اذا غيكون عندي لو نيت كوميرسيال. سي بيان. الوغ خرج ليا 90,000. اون باس ماتنون بوغ ليسكونت. دابا غنقص ليسكونت من بعد الغابي. الوغ هنا لاحظوا هاد ليسكونت ما نجيش نطبقوا على 100,000، لا تنطبقوا على اخر خارج عندي. اخر خارج عندي هو لو نيت كوميرسيال. اذا هنا هذا 1% غطبق على لو نيت كوميرسيال، ما تمشيش تطبق على المونطون بروت. سي بيان. اذا هنا غنطبقوا على اخر خارج عندي. ديما ريدكسيون اللي غتكون عندك غطبقها على اخر خارج عندك. اذا هنا غنقصوا 1%. بيان الوغ تو سامبلومون بالنسبه لينا غنشد 90,000 اللي هو النيت كوميرسيال وغنضربو في 0.01 اللي هو 1%. سي بيان غيعطيني 900. اذا هنا غنقص ناقص 900. سي بيان شنو غيعطيني بيسكو هنا نقصت ليسكونت وليسكونت بالنسبه ليا سي اون ريدكسيون اللي هي فينونسيير. الوغ الخارج ديالي شنو غيكون لو نيت فينونسي. اذا هنا 90,000 ناقص 900 درهم غيبقى ليا 89,100. سكلار. الوغ غيبقى ليا 89,100. الوغ هكذا تنكالكولو لي ريدكسيون ديالنا. بيان الوغ تنشد لو مونطون اللي عندي تنضربو في لو طو تيخرج ليا الريدكسيون ديالي. مثلا هنا الغابي خرج لينا ناقص بيان سور غيتنقص لنا ريدكسيون خرج لينا 10,000. اذا نقصنا 10,000 عطانا 90,000. دابا غنطبقوا الريدكسيون الثانيه. لاحظتوا وحده مورا وحده. واخا كما قلت لكم واخا تكون عندنا نفس الريدكسيون. مثلا كون كان عندنا غابي مثلا غابي 5% غابي 5% ما غنجيش نجمعهم ندير غابي 10%، لا غنطبق غابي ديال 5 يخرج ليا النيت كوميرسيال الاول، ونطبق عاوتاني الغابي الثاني ديال 5% ويخرج ليا عاوتاني النيت كوميرسيال الثاني. هنا غيكون عندنا جوج ديال لي نيت كوميرسيال. لان علاش؟ لان عندنا جوج ديال لي ريدكسيون اللي هما كوميرسيال. سي بيان. جيسبر بان الامور راها مفهومه. بيان
الوغ لنفرض مثلا جا قال لي في ان اكزارسيس عندك ان اسكونت بحال هكذا، عطاهم لي بهذا الترتيب. سي بيان، قال لي عندك ان اسكونت باردون، مثلا في ان اكزارسيس جا لي قال لي عندك ان اسكونت ديال 1%، عندك غوميز مثلا ديال 2%، سي كلار. ومثلا جا قال لي وعندك غابي مثلا، عندنا ان غابي ديال ديال 1%، مثلا 1%. ما ان اكزومبل. الوغ كيفاش غادي ندير؟ عطاني اسكونت 1% ريميز غابي، غنطبق القواعد. الوغ كيما قلنا حنا مثلا، الوغ عرفتي شنو نديرو هنا باش بحال نزيدو نوضحوها؟ مثلا عطاني غوميز وغوميز باش تكون واضحه لكم، غوميز 2% غوميز ديال 1%، باش كاع القواعد نحاولوا نطبقوهم في هذا اكزومبل. الوغ مثلا هنا عندنا غوميز 2% غوميز 1% ان اسكونت، ولكن هو راه مسبق لي ليسكونت هو الاول ديال 1% في الترتيب في ليكزارسيس. الوغ خا يسبقوا لي هو الاول، تنخليه هو الاخر، لان عندي ريميز وريميز، ولي ريميز بالنسبه لينا سو سون دي ريدكسيون اللي هما كوميرسيال، وليسكونت فينونسيال. اذا غنسبق الريميز بعداك عاد ليسكونت خليه هو الاخر. وهنا بالنسبه ليا عندي ريميز 2% وريميز ديال 1%، ماشي نجمعهم وندير 3%، لا. اذا هنا في هذه الحاله غنجي نطبق، نمشي بهذا الترتيب اللي عاطيني الا ليسكونت. الوغ عندي الريميز 2% هو الاول، الريميز 1% هو الثاني، وعاد ليسكونت يبقى هو الاخر. الوغ لي ريدكسيون كوميرسيال باش نهضروا عليهم، لي ريدكسيون كوميرسيال في الترتيب ديالهم ماشي مشكل. باش ما بديت راه حتى هنا لا بغيت نبدا ب 1% عاد 2% راه ماشي مشكل. لي ريدكسيون كوميرسيال اللي سبقت راه ماشي مشكل. داكشي علاش نقولوا حنا افضل بالنسبه لينا في لي ريدكسيون كوميرسيال نمشيو بالترتيب اللي هما عاطينا الكوميرسيال، ولكن الفينونسيير ديما نخليها هي الاخرى. بيان، الوغ في هذه الحاله شنو غندير؟ غنطبق الغوميز ديال 2% هو الاول، سي بيان، غوميز 2%، وغادا نطبق الغوميز ديال 1% لان غيجينا مور هاد نت كوميرسيال، غوميز ديال 1%، سي بيان. وعاد نطبق ليسكونت ديالي هنا، غنحيد هاد لي كالكول باش مبقاش مبرزطينا. الوغ بالنسبه ليا هنا غيوليو عندي النات كوميرسيال الاول لان من الرميز الاول، وعاد النات كوميرسيال الثاني، سي بيان، مناش النات كوميرسيال الثاني بارابور هاد الرميز الثاني، سي بيان. عاد بالنسبه لينا ليسكونت ديالنا، اذا هنا عندنا على حسب لي دوني اللي عطيت ريميز 2% ريميز 1%، عاد بالنسبه لينا ان اسكونت، سي بيان. الوغ هنا غندير لي كالكول ديالي ونبدا نحسب. لاحظوا الترتيب كيفاش خصو يكون، غوميز دو 2%. اذا في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ غنشد لي كالكول 100,000 غنضربها في لو طو، لان هاد الغوميز ديال 2% غنضربها في 2% اللي هي 0.02، شحال عطاتني 2000. اذا هنا غنقص 2000 درهم. موان 2000 درهم. بيان، ونحسب الخارج ديالي اللي هو غيكون عندي ان نت كوميرسيال. علاش؟ لان الروميز سي اون ريدكسيون كوميرسيال. اذا غندير 100,000 ناقص 2000 درهم اللي هي الغوميز ديال 2%، غتبقى ليا 98,000 درهم. الخارج ديالي هو 98,000 درهم، سي بيان. الوغ غندوز دابا لاياش، غندوز الرميز الثاني اللي هو ديال 1%، سي بيان. اذا هنا هاد النيت كوميرسيال الاول اللي خارج ليا هو اللي غنطبق عليه 1%. ما غنرجعش للمونطون بروت، لا، ديما تناخذ اخر نت عندي. الوغ بالنسبه ليا هنا 98% غنضربها في 0.01، شحال غتعطيني؟ غتعطيني 980. اذا هاد الرميز ديال 1% تساوي 980 درهم. اذا غنقصوا 980 درهم. دابا معكم غير بشويه بشويه باش تفهموا. اذا بالنسبه ليا 98,000 ناقص 980 درهم اللي هي 1% منها، يخرج ليا 97,020. خارج 97,020، سي بيان.
الوغ طبقت الرميز، لاحظتوا ما جمعتهمش، طبقت الرميز الاول دال 2%، طبقت الرميز الثاني دال 1%، دابا عاد نطبق لي سكونت دال 1%. اذا غنشد هاد 97020 ونضربها في 0.01 ل 1%، غيخرج ليا 970.2. اذا هنا غندير ناقص 970 فاصلة شاغل على الفاصلة فاصلة جوج. بيان. الوغ ديما لاحظوا لي ريدكسيون اللي عرضت عليكم تنكتب قدامهم الموان باش يبانوا دي ريدكسيون، يعني دي مونطون اللي هما تيتنقصوا، حتى الكليان تتقول لها شنو نقص لك اشنو حيدت لك. سي بيان. الوغ هنا غنحسبوا اذا 97020 سي كلار ناقص 970.2 غيعطيني 96,049.8. هذا هو لو نت فينونسيي ديالي. سي بيان. الوغ لاحظوا كما قلنا في القاعده لي ريدكسيون سو كالكول اون كاسكاد، يعني وحده تابعه الاخرى وحده تابعه الاخرى، وديما توجور تنسبقوا لي ريدكسيون كوميرسيال على لي ريدكسيون اللي هما فينونسيير. سي بيان. الوغ هاد القواعد خصهم يتضبطوا مزيان، يتحفظوا مزيان، لان هما اللي تنعتمدوا عليهم في لي كالكول. بيان. جيسبر اترافير لي زيكزومبل اللي خدمناهم تكونوا فهمتوا شويه كيفاش تنابليكيو لي ريدكسيون ديالنا. الوغ هنا طبقنا لا ريغل نيميرو 1. لي ريدكسيون كوميرسيال سو كالكول اون كاسكاد، يعني وحده تابعه الاخرى، واخا يكون نفس الريدكسيون كما شفنا غوميز لا الغوميز الاول عاد الغوميز الثاني. اي توجور وديما افون لا ريدكسيون فينونسيير، يعني لي ريدكسيون كوميرسيال قبل لي ريدكسيون فينونسيير، يعني ديما نخلي لي سكونت هو الاخر الا كانوا عندي دي ريدكسيون كوميرسيال اللي هما غابي وغوميز ولا ريستور. هادو القواعد في لي كالكول. الوغ ندوزو دابا للقاعده الثانيه. القاعده الثانيه هذيك كي كونسير لا كونطابيليزاسيون، مين غنجي نكونطابيليزي. بيان. الوغ ريغل نيميرو 2 لي غابي، عقلوا مزيان، غابي لو غوميز اي ريستورن يعني لي ريدكسيون كوميرسيال. لاحظوا لي سكونت ما معاهمش، عندك شي واحد يدخل ليا لي سكونت. لاحظوا القاعده ما عندناش لي سكونت، عندنا غير الغابي والغوميز والريستورن لي تروا زير كي فيغور سور لا فاكتور دو دوا. الوغ بالنسبه لينا لي ريدكسيون كوميرسيال اللي هما الغابي والغوميز والريستورن اللي عندنا في لا فاكتور دو دوا ne se comptabilise jamais، ما تنكونطابيليزيهمش، يعني ما تنسجلهمش في الجورنال ديالنا. شكون هما؟ عقلوا مزيان، الغابي والغوميز والريستورن اللي هما لي ريدكسيون كوميرسيال اللي عندنا فين في لا فاكتور دو دوا، يعني ما تنهضروش على لا فاكتور دافوار الله يرضي عليكم، لا فاكتور دو دوا. الوغ لي ريدكسيون كوميرسيال اللي عندنا في لا فاكتور دو دوا ne se comptabilise jamais، ما تنكونطابيليزيهمش. سا كلار. اذا ما تنكونطابيليزيهمش شنو تنديرو؟ seul شنو تناخدو؟ seul لو نت كوميرسيال، يعني تناخدو ديما اخر نت كوميرسيال عندنا اي بريز اون كونت اون كونطابيليتي. اذا تنمشيو ديريكتومون بالنسبه لنا ديك البيع ولا الشراء تنكونطابيليزيو باخر نت كوميرسيال. صافي هنا في هاد اكزومبل مثلا اللي خدمناه دابا، الا كنا غنجيو نسجلو الفونت ولا لاشا ديالنا، باش غنسجلوها عقلتو ملي تنديرو فونت ولا اشا، مثلا اشا د مارشونديز، شرينا دي مارشونديز ساكلار، شرينا دي مارشونديز ب 100,000 درهم، ولكن الفورنيسور عطانا مثلا هاد لي ريدكسيون اللي هو الغوميز ديال 2% و 1% و لي سكونت. الوغ ملي غنجي نكونطابيليزي لاشا ديالي غندير اون فا ديبيتي لو كونت اشا دو مارشونديز، المونطون اللي غادي ناخذ، المونطون اللي غناخذ هو هذا اللي هو اخر نت كوميرسيال. وهاد لي ريدكسيون كوميرسيال دو 1% تنقزوهم، راه قالت لنا القاعده ما تنكونطابيليزيوهمش. شنو تناخذو اخر نت كوميرسيال. اذا بالنسبه لنا لاشا ولا الفونت لا ميم شوز. بالنسبه للفورنيسور الا سجل الفونت ديالو غيسجلها باخر نت كوميرسيال اللي هو مثلا هنا في هاد اكزومبل اخر نت كوميرسيال هو هاد نت كوميرسيال 2. اذا غنسجلوا لاشا ولا الفونت ديالنا ب 97,020. سي بيان. وهاد لي سكونت غير تكونطابيليزا، لان هما في القاعده قال لنا شكون ما تيتكونطابيليزاوش لي ريدكسيون كوميرسيال. داكشي علاش نقزنا الغوميز والغوميز لان هادو دي ريدكسيون كوميرسيال، وفلاشا ولا الفونت سجلناهم بهذا المونطون اللي هو 97,020. الوغ يجي من بعد يقول لك علاش ما خداوش لي سكونت، علاش ما لنا تنطبقوا القاعده الله يرضي عليكم. اذا هنا تبعوا القاعده قالت لي بالنسبه لنا لي ريدكسيون كوميرسيال الرابي الغوميز الغيسور اللي عندنا في لا فاكتور دو دوا ما تيتكونطابيليزاوش، نقزهم
فين غنمشيو؟ ديما غتمشي لاخر نت كوميرسيال. اخر نت كوميرسيال هو المونطون اللي غتاخدو وغتسجل به لاشا والفونت. اما بالنسبه لينا هاد ليسكونط هذا غيتكونطابيليزا، راه غيكون عندنا من بعد غنشوفوا لا كونطابيليزاسيون ديالو. الوغ تنكونطابيليزيو هنا ليسكونط، اسكونط اكوردي ولا اوبتوني على حسب. الا كان بالنسبه لينا الفورنيسور راه تيكون اكوردي، راه مازال غادي نضبطوا هادشي مزيان. الا كان الفورنيسور راه تيكون اكوردي، الا كان بالنسبه لينا كليون راه تيكون اوبتوني. لان اكوردي علاش؟ لان الفورنيسور راه هو اللي تعطي ريدكسيون. انت ملي تمشي عند مول الحانوت واش انت اللي تتقول ليه غنقص لك؟ لا، راه هو اللي تينقص لك، تتقول لي نقص ليا، اذا هو اللي تعطيك، هو اللي تينقص لك. سي بيان. اذا بالنسبه للفورنيسور تيكون عنده اسكونط اكوردي لان هو اللي تي اكوردي الريدكسيون، ولكن بالنسبه للكليون، الكليون هو اللي تيستافد من ديك الريدكسيون. بور سا بالنسبه ليه تيكون اسكونط اوبتوني، اسكونط اوبتوني. بيان. حاجه واحده اخرى انتبهوا معايا الله يرضي عليكم. لي ريدكسيون اون جينيرال بالنسبه لينا لي ريدكسيون سو سون دي شارج، تنعتبرهم دي شارج بالنسبه للفورنيسور، دي شارج بالنسبه للفورنيسور او ان برودوي بالنسبه للكليون. علاش؟ لان بالنسبه للفورنيسور راه هنا عنده خساره، لان نورمالمون فورنيسور كان خصو يبيع لك السلعه ب 100,000 درهم، ولكن من عطاك لي ريدكسيون ولا غيبيعها لك بشحال؟ مثلا هنا غير ب 96,049، يعني غيبيعها لك بثمن قل. يعني هو بالنسبه ليه في بلاصه ما كان غيدخل 100,000 ولا غيدخل غير 96,000. سي بيان. اذا المونطون تنقص ليه. داكشي بالنسبه لينا الفورنيسور الريدكسيون بالنسبه ليه سي اون شارج، سي اون شارج. كلار، عقلوا عليها. لي ريدكسيون هذه خصها تحفظ، ماشي غير تعقلوا عليها، خصها تحفظ. لي ريدكسيون بور لو فورنيسور سو سون دي شارج. كلار. علاش شرحتها لكم؟ لان بالنسبه ليه هو كان غياخذ 100,000 درهم ولا غياخذ غير 96,000 درهم، يعني بلاص ما غيدخل 100,000 غيدخل غير 96. اذا هنا تنقص ليه المونطون اللي غيدخل، اذا بالنسبه ليه راه خساره. الكليان لا، بالنسبه لي كليون العكس، بالنسبه لهم سو سون دي برودوي. علاش؟ لان بلاصه ما كان غيخرج الكليان 100,000 درهم من عنده ولا يخرج غير 96,000، تقريبا راه ربح واحد 4,000 درهم اللي ربحها. كلار. الوغ داكشي علاش تنعتبروا بالنسبه لنا الريدكسيون بالنسبه للكليون سي ان برودوي. كتبوها، عقلوا عليها، حفظوها. مهم هذه بالنسبه لنا انفورماسيون اللي هي مهمه بزاف. كلار. الوغ لي ريدكسيون بالنسبه للفورنيسور، عقلوا مزيان، لي ريدكسيون بالنسبه للفورنيسور سو سون دي شارج. لي ريدكسيون بور لو كليون سو سون دي برودوي. ديما بالنسبه لينا الا كنتي فورنيسور غيكون عندك اون ريدكسيون كما كان النوع ديالها غتكون اكوردي. اكوردي عقل اكوردي يعني حنا اللي عطيناها، لان الفورنيسور هو اللي تي اكوردي، هو اللي تعطي بالنسبه لينا ريدكسيون الكليون ديالو. وبالنسبه للكليون لي ريدكسيون بالنسبه ليه تيكونوا اوبتوني. كلار. لان هو اللي تياخذ لي تيستافد وتياخذ لي ريدكسيون. اكوردي بالنسبه للفورنيسور، اوبتوني بالنسبه للكليون. شارج يعني ديما تنهضر على لي ريدكسيون، شارج بالنسبه للفورنيسور، برودوي بالنسبه لي كليون. هادو الله يرضي عليكم ضروري ضروري قيدوهم وسجلوهم وحفظوهم وعقلوا عليهم، لان بهم غنسهلوا علينا لا كونطابيليزاسيون من بعد. جيسبر بان الامور راها واضحه. بيان. الوغ لا ريغل الثانيه اللي قلنا لي غابي غوميز ريستون، يعني اون جينيرال لي ريدكسيون كوميرسيال qui figure sur la facture de doigt اللي تيكونوا عندنا في لا فاكتور دو دوا ne se comptabilise jamais، ما تيتكونطابيليزاوش. وشنو تناخدو؟ seul le net commercial، يعني ديما تناخدو اخر نت كوميرسيال هو الوحيد اللي تناخدوه وتنسجلوه او نيفو د لا كونطابيليتي. سا كلار. الوغ جوج القواعد ضروري نعقل عليهم، لان بلا بهم راه لا فاكتور ما غنعرفش الترتيب، ما نعرفش شكون اللي تيسبق وغنخطا في لا فاكتور. او بيان سور القاعده الثانيه في لا كونطابيليزاسيون. سا كلار. الا ما عرفتش بان لي ريدكسيون كوميرسيال ما تناخذوهمش وتناخذوا غير لو نت كوميرسيال، سا كلار، في هذه الحاله هذه راه حتى هي غادي نغلط ويولي كلشي عندي غلط، لا الفاكتور غلطه وحتى لا كانت عندك لا فاكتور غلطه راه اوتوماتيكمون حتى لا كونطابيليزاسيون راه غتكون غلطه. الو جيسبر بان الامور راه واضحه بالنسبه لي ريدكسيون.